بما ان ازازة الزيت بقت ب60 جنيه، واحنا عايزين ناكل سمك وسردين وحاجات من دي، فهنعمل ايه؟ هنتحايل على الموقف وهناكل سردين مقلي وسردين صينية، وبأقل كمية زيت ممكنة ممكن نعمل بيها الأكلة بتاعتنا. معلقتين 3 زيت للمقلي ده كله، ومعلقتين 3 زيت للصينية دي. عايزة تعرفي ازاي؟ متنسيش تشتركي معايا في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. تعالي بقى هقولك ازاي. اول حاجة معانا السردين الجميل المكساوي الطازة اللي انت شايفاه ده. طبعا احنا من اسكندرية، والاسكندرانية عارفين يعني ايه سردين مكساوي. وطبعا كلنا عارفين برضو ان السردين من اكتر الحاجات اللي بتاخد كمية زيت محترمة في القلي. فاحنا قلنا هنتحايل على الموقف وهنوفر وهنعمل كده حاجات موفرة، وبرضو مش هنحرم نفسنا من اللي احنا فيه، من اللي احنا عايزينه. اول حاجة جبت السردين، غسلته كويس وقشرته وحطيته في طبقين، اللي هيتقلي لوحده والصينية لوحده بعد ما صفيتهم كويس. وبعد كده جبت كمية من الدقيق. انا بحب اتبل السمك بتاعي الدقيق زي ما انتوا عارفين ومتابعيني. اي نوع سمك بحب اتبله الدقيق بتاعه، ملح كمون كزبرة شطة. بهيئ الدقيق عشان السمكية تبقى ذات نفسها متبلة حلو، حتى لو انا مش عامله لها التتبيلة بتبقى طعمها حلو. وادي الصينية اللي هعمل فيها السمك المقلي، ركزي معايا، المقلي مش الصينية اللي هحطها في الفرن. الاتنين انا هعملهم في الصواني، والاتنين هعملهم على البوتاجاز، وممكن تستغني عن الفرن خالص كمان لو مش عندك الفرن. انا حطيت حوالي معلقتين كبار زيت في الصينيه، وجبت السردين بتاعي وتبلته بالدقيق زي ما انت شايفه كده، وهرصه زي برضو ما انت شايفه كده معايا. الكميه اللي انت عايزاها، عايزه تعملي الكميه ديت على مره على مرتين بنفس الطريقه، مش هتختلف معانا خالص. ادي كده الكميه اللي انا هعملها مقلي، حطيتها في الصينيه زي ما شفتي وحطيتها على النار، ومن وقت للتاني ايدي معاها بقلب فيها كل شويه. وبعد كده هبدأ أجهز الخلطة الجبارة للصينية الجميلة اللي هتدخل الفرن، وبرضو هسويها على البوتاجاز من فوق، وفي الآخر هحطها تحت الشواية. وممكن تستغني عن الشواية خالص لو مش عندك. طبعا هرست الشطة الجاهزة اللي بالثوم الجميل البرطمان المنقذ بتاعنا، وحطيت عليه ملح وكمون وشوية البهارات وعصرة الليمونة. وبعد كده معايا حبة خضار حلوين كده، حوالي 3 طماطميات، وقرنين فلفل حامي وبارد، وفص توم تاني، وقرنين فلفل وليمونتين. هقطع كل الخضار بتاعي في الصينية برضو اللي هدخلها بقى الفرن، او اللي هعمل فيها الصينية بتاعتي. هقطع الخضار زي ما انت شايفة كده، فلفل حامي بارد زي ما قلتلك ده اختياري. والليمون بتاعنا هركنه بس شوية كده، او هاخد معلقة كبيرة من الخلطة الجبارة اللي انا جهزتها دي، وهتبل بيها الخضار بتاعي عشان يديني طعم متجانس، كل الاكلة تبقى بتاعتي كده داخلة في قلب بعضها. وبعد كده هنزل بالسردين اللي طبعا زي ما قلت لك غسلاه ومقشراه ومظبطاه ومصفياه تمام، مفيهوش اي ريحة زفارة ولا اي حاجة. وهبدأ ارص الصينية بتاعتي بالشكل الجميل ده كده. ربنا يرحمنا يا رب من الاسعار، والدنيا تهدى شوية. الاسعار بجد بقت فظيعة، بقت مستفزة جدا. يعني ازازة الزيت وصلت 60 جنيه عندنا، معرفش يعني ازاي وهنكمل ازاي، الدنيا مش فاهمة. بس برضو الى حد ما نبدأ نتحايل كده على الموقف. وبعد كده رصيت الصينية وجبت الخلطة بتاعتي ورشيت وحطيت معلقتين زيت زي ما شفتوهم معايا كده. وبعد كده هبدأ اقطع الليمون بتاعي واحطه بقى على الوش، اعصر يعني شوية حاجات كده وحبشتكنات. انتوا عارفين ان السردين والسمك بيحب الليمون بالشكل الجميل دوت. وادي الصينية بتاعتنا بقى بقت شكلها تحفة وجميلة، وايه ريحتها واو، وطعمها احلى واحلى. حطيتها خلاص هي كمان على البوتاجاز جنبك اهي، جنبي اهي. وكده السمك المقلي، انا جبت صينية تاني او اكبر، جريلا او طاسة او اي حاجة تقلبي فيها الصينية اهي زي ما انت شايفة كده. بصي بوريها لك، برجع لك بالخطوة دي تاني. المهم حاجة تكون اكبر من الصينية اللي انت عاملة فيها، وابدأ انزل السردين بتاعي زي ما انت شايفة كده، واتأكد ان هو بس مش لازق ولا اي حاجة اهو. ما شاء الله جميل، واللون بتاعه تحفة. هو اللون بس يبان هنا غامق عشان انا عندي الشباك في الشمس جامدة في المطبخ، فبتهيألك ان هي ايه الحاجة بتبقى غامقة، هي عكس الإضاءة بس.
بعد كده قلبته في الطاسة التانية دي، وهحط عليه معلقتين زيت، وهرجعه تاني على البوتاجاز ياخد وش تاني على الجنب التاني، وهبدأ انزل بيه بقى بس في الطبق بتاعي زي ما انت شايفة كده. يبقى لينا كل كمية السردين ديت حوالي نص كيلو سردين بتلات اربع معالق زيت، اظن مفيش اوفر من كده. وطعمه جميل ومتبل وطعمه تحفة. والصينية اللي هي التانية اللي بالخضار اهي انا حطاها على البوتاجاز لو انت شايفاها جنبي، وهحطها في الاخر 5 دقايق بس تحت الشواية تاخد اللون. ولو مش عايزة الخطوة دي زي ما قلتلك ممكن نستغنى عنها. وطبعا هنا رشيت بقى شوية ملح وكمون كده على وش السردين وهو لسه سخن، وبعد كده هقطع الليمون واحطه كده في الطبق. طبعا بتقدمي جنبه بقى بابا غنوج، بتقدمي جنبه اي حاجة انت بتحبيها، سلطة، رز. وادي الصينية بعد ما حطيتها بقولك 5 دقايق بالظبط في الشواية كده، يا دوبك خدت البصمة بس بتاعت الفرن كده، وكانت بالشكل ده. يبقى وفرنا ولا ما وفرناش؟ استنيني بقى ان شاء الله في سلسلة حاجات كده، هنعمل وصفات كده قد تكون بتاخد زيت وكمية حاجات كتيرة هنعملها بطريقة موفرة. اتمنى الفيديو يكون عجبك، والسلام عليكم.